واحد الحاجه، الله يرحم الوالدين، الحاضر يوصلها للغايب. واش اللي عنده يعيد واللي ما عندوش كيفاش غنديروا له؟ والله يرحم الوالدين غنقصوا شويه، راه غيبقى غير الله والدايم الله. انا ما عنديش، ما نعيدش ومريض وما كنخدمش، والغالب الله، والاخر عنده والاخر ما عندوش. غنقصوا لنا في اللحم الله يرحم الوالدين، راه الناس راه ضايعه. ويا خنوش ودعيناك الله. ديال العيد الاكثرية ما غتعيدش. انا شخصيا انا مزوج وعندي وليدات، ما قادرش نعيد، ما قادرش، ما عنديش يعني اثمنه خيالية. واش كاين شي حوالي ب 5000 درهم، كاين شي حوالي ب 4000 درهم. ال pauvre pauvre حنا الضعيف في الفلاح هنايا المدمر، القدرة ديالو باش يشري العيد 2000 درهم، 2500 درهم. واخا نسولك شحال الثمن هذا؟ كنصورك نسولك 70 درهم. وهذا هادو؟ شكرا الحاجة، الله يسهل عليك وسامحك. كنصور هذا الشيء. لا انت ما صورتكش، انت صورت غير هذا. السلام عليكم. انا من الناحية ديال اللي ساكن البيع كاين شي حاجة، كاين شوية ديال البيع، الثمن مرتفع شوية والاثمنه كل حوالي الثمن ديالو، كل حاجة بالثمن، كل حاجة والثمن ديالها. بحال هذاك شحال عطاو لك هذا؟ هذا 350. وشحال كطلب فيه انت؟ كنطلب فيه 380. 380. يجيبك الله. عطا له قال الحرارة وراها الحيوان مسكين غيعيط. عطا له 320. 320. كنقول فيه 350. 350. يجيب الله ما اكثر. وهادو؟ هذا 280. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيت ما سويت ما مهتميش مليح، نتمنى غاتيرين بخير وعلى خير، الصحة المليح إن شاء الله. نهار نسوق السوق يساكن ني جا معروف دايتين قيت باش نصنهاجا. السقسة شحال وضرني بعوشان مي وضن 8 سن. السقسة دي سبابان دي في الجحان أنا وشن هو نسلخ السوق وايدين. أشو ما يحفظ الله تعالى وانتم شاكيكم من بارطاجي فضلا وليس أمرا. اجي صور شوية اذا. راه نهار السوق للخضر، نهار السوق ماشي تجي الخضر، شحال هو الخضر. هما اختواري من السوق وايتين، السوق نهار غنتجه الخضر، غنسم شحال هو الاثمنه الخضر. هما اختواري من الزبال هايتين. صراحة ساكنت شوية الاهتمام، يجوا الى غنقرا سبحان، ولكن مع ذلك وصلوا الاهتمام مختوارين الزبال. الاسم ديالي من راح اسماعيل. اييه بائع متجول كيبيع الخضرة. شنو السواق اللي كتسوق؟ كنسوق السبديكا والحد النرزي اثنين باب برا ثلاثة ثامة خمس ديالي ساكن. وانت ولد المنطقة؟ لا ماشي ولد المنطقة، تاونا. تاونا. شحال وصلوا بطاطا؟ 4 دراهم. 4 دراهم. طوماطيشة أو بصلة؟ ولا 6 دراهم. مطيشة؟ 6 دراهم. 6 دراهم. كاين شوية درخة اليوم المطيشة. شوية. كانت 7 دراهم 8. السواق مرات 7 دراهم الفلوس. كطيحة في الثمن وطلعت شوية. والجار 5 6 دراهم. وجا 5 6. 5 6 دراهم. لوبيا الفرق 10 دراهم. لوبيا الفرق. كانت واصلة شحال كانت واصلة في هاد الأيامات اللي فاتت؟ 20 18 15 دراهم. دابا طاحت شوية. والخير؟ 6 دراهم 7. برا حتى هي 7 6 دراهم. 7 دراهم 6 دراهم 7 دراهم. والفلفل الحار؟ 10 دراهم. الفلفل الحار؟ 5 دراهم. 8 دراهم. 7 دراهم 6 دراهم 5 دراهم. سويلة؟ 7 دراهم. 7 دراهم. البطيخ؟ 8 دراهم. والتشين؟ هذاك 6 دراهم. 6 دراهم. كي 8 دراهم كاين. وكاين شي تحرك في السوق؟ كاين شي تحرك في السوق؟ بركة كاين القضية، الناس الاسواق عيانين شوية. شنو تقول لهاد الناس اللي هادو ملي كيتفرجوا فيك؟ شنو تقول لهم شي رسالة ولا شنو؟ كنشكروهم وكنعطيهم واحد التحية. 6 دراهم اخي محمد. واحد كنشكروك حتى انت. الله يجازيك بخير. عندنا الشرف تدوز معنا. الله يحفظك. شكرا بزاف. الله يكبر. سنة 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 سنة. الله يعطيك ما بين وين، الله يبيض سعدك. بوطي 30 ريال réclame، فرصة ومناسبة. réclame 10 ريال. عرفنا هو انا ولدي الاول. ساكن واه. ساكن هنا في ساكن ساكن. هنا في ساكن، خلق هنا خلق كنت راجل كتبيع الحوت انت قديم في هذه كنبيع المهنة؟ الحوت الله يودي، الوالد ديالي كيبيع الحوت وانا كنبيع الحوت، كنشدوها ورد الورد. واخا تكون الاثمنه، ومنين جبتي هذا الحوت هذا؟ الاثمنه الحوت على حسب، كاين ديال الجبهة، كاين ديال الحسيبه، كاين ديال الكلايريس. يعني الحوت كل منطقة. هذا كيدير 35 30 درهم، 25 درهم، فارغة 50 درهم، 40 درهم، 50 درهم، 40 درهم، الشطون 30 درهم، 25 درهم. 25 درهم. يعني الاثمنه مشحره في المنطقة. كلشي طالع في هاد كلشي الأيام. طالع. دابا البوبري كيجي مثلا غيدي كيلو ديال الشطون كيجي له صعيب، كيجي له قاصح. يعني البوبري صعيب عليا ياكل الحوت دابا في هاد المرحلة هذه، في هاد الوقت هذا. شنو تقول هاد الناس هادو اللي غادي يشوفوا؟ هاد الناس هادي كنقول لهم يشوفوا من الحالة ديال المواطنين، ويشوفوا من الحالة ديال الفقير، وينميو لنا البلاد، وتكون مراقبة في هاد الحوت، وتكون يعني بزاف ديال الحوايج. دابا غير بحال مثلا القضية ديال الحوت الغلا، ولا جينا نشوفوا القضية ديال العيد، الاكثرية ما غتعيدش. انا شخصيا انا مزوج وعندي وليدات، ما قادرش نعيد، ما قادرش، ما عنديش يعني اثمنه خيالية. واش كاين شي حولي ب 5000 درهم، كاين شي حولي ب 4000 درهم. البوبري حنا ضعيف في الفلاح هنايا المدمر، القدرة ديالو باش يشري العيد 2000 درهم، 2500 درهم، وهذا الشيء اللي كاين. الله يسهل على الجميع. الله يسهل على الجميع، ولا يسهل على البوبريس واللي مخصوص الله يسهل عليه، وكنتمناو يشوفوا بهذه المنطقة هذه ويديروا لنا شي اثمنه مزيانه للمواطنين الفقير يعيش حتى هو. وتحياتي وشكرا للجميع. تفضل. تحية من ساكن هذا النهار، مرحبا بكم عندنا. شكرا. وكيفاش ماشي السوق اليوم؟ السوق شوية مزيان. بحال الجبهة؟ بحال الجبهة. سوقتي تركيس هذه المرة هذه؟ لا، تركيس ما كنمشيش ليه. ياه كتجيك بعيدة ياه. كتجيني. الله يسهل عليك، وكنشكرك بزاف. الاخ المرة الثانية كيدوز معنا في القناة ديالي، وكنشكروه بزاف والتحيه. عرفنا براسك. انا سيدي مو من نواحي المنطقة ديال تاويل. كتجي كتخدم هنا كتسترزق. عزيز وغالي، هادشي معلمو في الخارج، انا تعلمت في الخارج. ايوا الصنعة مزيانه. كنت برا واحد 13 عام وما جابش الله تماك ورجعت للبلاد. ايوا حنا درنا المشروع ديالنا، يوقفوا علينا المسؤولين هز ما تهز. ايوا الله يهديهم. مع الناس راه حنا مزيان. الله يهديهم. شي مسؤولين شي بعضين. الله يهدي ما خلق. ماشي ناس الله يعمرها سلعه. كي كلشي تيحرك في السوق الاساسي ولا؟ هو الدعوة الناس الله يحسن لها، الناس تزيرات شوية والاسعار والغلاء. الله ما عندي والغلا بزاف. دابا كتجيب السلعة غنشوف واش تخرجك ولا ما تخرجك. شوف هاكل كل نهار والبركة ديالها. فعلا. نهار نمشيو طوال، نهار نديو شي بركة. ايوا كل نهار وكيفاش. الله انه يرزق. هذا الشيء اللي كاين. والدراوش عاوتاني واحد دايز وواحد ما عندوش. تبع الوقت وصافي، بلادنا هي ما كايناش شي دولة بحال المغرب. فعلا. فين ما مشيتي غيعاملوك الدراوش. الله يعمر راسنا. الدراوش غيعاملوك، اما اللي غلاض راك عارف. الله يسهل عليك والله يسهل عليك. الجامعة والساد ديالي الجامع. الاخ كيرحب بك. الله يسهل امرك، مرحبا بالجامع. بوكادي ومن داك الشيء اللي عنده واللي ما عندوش. الله ينورك. مرحبا. 150 150. و75. وشحال كاين شي بيع اليوم ولا والو؟ باقيها ما كاين والو هذا والو. شحال وشي ما هو. كتسوق في الساكن وصافي ولا غير؟ ساكن تركيس خويا منطقة الحسيمه. وفين هو ال village اللي كيكون فيه البيع بزاف؟ ودابا في هاد الساعة باقي كيف؟ شحال باقي دابا اللاعب؟ قد باقي شي، الناس باقي ما كتشريش، الفلوس ما داخله شي ما كاين شي. اللهم يسر. وقلنا الاثمنه ديالهم الى كان ممكن. انا قلت لك هذا 350 350 هذا 350 هذا 375 375 هذا 280 280. هذا البركة شحال هذا بزاف. كاين السمانه كاينه. خلاص الله يجيب التيسير، الله يسخر الامور، الله يعاونك. بزاف الغرامة نقول لك 30 بزاف. لا باش الا شافوك الناس وتسوقتي شي السوق غادي يعرفوك باش معروف انايا. عرفنا براسك الا كان ممكن. وحسين. واش من هنا ساكن؟ متاونات. متاونات. كاين شي بيع اليوم ولا والو؟ على شوية وصافي ما كاين مشاري. وقلنا الاثمنه ديالهم الا كان ممكن. هو 54 56 60. واخا تكون بالدرهم باش يفهموا الناس. 390 380. شحال عطاو لك في هذا البركة؟ 310. 310. ديال شمن بلاصة هذه؟ وغنتيسر. اللهم يسر، الله يجيب لك التيسير. اللهم يسر، الله يعاونك، الله يجيب لك التيسير. شكرا بزاف، نشكرك بزاف. هادو كامل ديالك ياك؟ اليوم كاين شي بيع ولا والو؟ كاين البيع. كيخرج الحولي كيخرج. خرج بزاف. ايوا الحمد لله، ان شاء الله هذا العام هذا كلشي غير. 120 فرنك 130 فرنك غير موجود. الغلا الغلا كاين الغلا. الغلا عشيري. انت ولد المنطقة؟ منطقة. كاين شي بيع ولا والو؟ والو شوية وصافي عشيري. على حسب الحولي كاين شي سمانه في السوق ولا والو؟ سمانه كاين. تبان عندنا؟ لا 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 ما نبانش. لا انا المهم انا طلبت. جزاك الله خيرا. الله يجزيك والديك. اللهم يسر. الله يجيبكم. قول لي هضرنا على السوق. سير. السوق الحالة عيانه. كيتباعوا شي قنبات ولا والو؟ كيتباعوا القنب. سير الله يعاونك، الله يجيب التيسير، الله يسر. طلع السوق ياك؟ شحال عطاو لك في البركة هذه؟ 200. شحال؟ عطاوني فيه 200. 200 فرنك. وهذا المهم كل واخا تكون بدير. كاين 190 180 190 هذا. 190. وهذه البركة هذه؟ 320. 320. 220. 220. وهذا المعجون؟ داك الجديد عطاو فيه 180. 180. كاين شي بيع ولا والو؟ لا كاين شوية البيع محركة الدعوة دابا مازال الناس ما شارياش. حيت حيت الغلا كاين وقرب وباقي بكري. لا مابقاش بزاف. شحال كاين جوج الاسواق؟ ثلاثة السوق وصافي. هذيك بقى فيه ساكن، بقى فيه سوق جوج، تقدر الثاني ما يعمرش. واش انت كتسوق يساكن وصافي ولا؟ لا يساكن السوق كامل الشمال، حسيمه، مزوران، تركيس. تركيس. المهم اللي قرابين لهذا سوق الشمال كلهم كنسوق لهم. كيفاش كيجيو لك الاسواق ديال الشمال مزيان؟ ناسهم مزيانين ماشي ناس الشمال الله يعمرها. شنو تقول هاد الناس هادو اللي غيشوفوها؟ تحياتي ليهم، والغلا راه كاين والله الله يداوي الحال. امين. هاد الغلا راه حنا ما حاملينش كاع الناس. هاد الغلا كاين الناس عيانه، كاين اللي ما عندهاش. ما عندهاش. راه شوف شي يجي واحد اخر وقع عليك. انا كان تا عندك 5000 درهم 170 شنو؟ 170 شنو؟ زرا في امكانك تعيد فيه ب 3000 درهم، واحد اخر ما عندوش 150000. جا مشي ولا 150000 درهم. والله حنا ناس عندنا الغنم وما حاملينش هاد الغلا. ايوا كنقولوا الثمن حشماني. الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يقد نفع، الله يجازيك بخير، الله يداوي الحال. حنا كنطلبوا شوف، حنا كنطلبوا الثمن يولي يهود، السوق يهود باش كلشي يعيد، ماشي غير نسايا غتصبح فرحان مع وليداتك. وكاين اللي ما قادرش الله يحسن، ما قادرش الله يحسن. شحال الناس اللي غير كتساوي، يقول لك انا شحال. اللهم يسر، الله يجيب التيسير اخاي. الله يحفظك اخويا وتحياتي للجميع. بسم الله، بسم الله، تبارك الله. شحال عطاو لك في هذه البركة هذه؟ 52. 52 الدرهم. واخا تكون بالدرهم باش يفهموا الناس كاملين، واخا تكون بالدرهم باش 250 اخويا هذا عطاونا 250. هذه البركة هذه 270 260 على حسب كل حاجة، كل حاجة وثمنها. كل حاجة وثمنها. كاين شي بيع اليوم ولا والو؟ شوية اخويا السوق عيان هذا النهار. الله يسهل على السوق عيان يا ربي يسهل على الجميع. وكاين الغلا في هذه الاسواق هذه، انا شفت بزاف الاسواق كاين فيهم الغلا. واخا كاين الغلا ما كاينش الشارع والناس. فعلا البيع ما كاينش مرضي والدين. اللهم يسر. شنو غتقول لهاد الناس هذا اللي غيشوفوا هذا؟ حنا بغينا كلشي تعيد وكلها تعيد بحضار وتعيد بنشاط، وكلها بغينا السوق يتعاود شي شوية على المواطن. الله يسهل على الجميع. الله يسهل على كل مسلم اخويا. الله يسهل على كل مسلم. الله يجيب التيسير. الله يسهل على كل مسلم اخويا. واخا تكون الثمن تجدي شحال واصل اليوم؟ 3500. هذا شحال؟ كنقول فيهم 4000 درهم. كيعطيك 3500 3700. كاين شي بيع اليوم ولا والو؟ شوية. هاد البركة هذه 3000. شنو تقول هاد الناس هادو اللي غادي يشوفوا هاد الغلا هادي وكاين شي بيع اليوم بزاف؟ قلنا عرفنا براسك هو الاول. السلام عليكم اخي، سعدي بخير مزيان؟ لاباس الحمد لله. انت ولد يساكن؟ ولد يساكن اخويا. كاين شي بيع، كاين شي تحرك في اللحم؟ كاين شي حاجة قليله ماشي بزاف. واخا تكون شحال عطاو لك في هذه البركة هذه؟ عطاوني فيه 360. 360 كبير هذا؟ هذا 360 بحال بحال بحال. شنو كتوكلهم؟ شنو كياكلوا غير الغابة والزرع. هذوم ديال الفلاحة ديالك؟ ديال الفلاحة ديالي. اذا جدي بلدي. بلدي. الله يسهل. طبيعي 100%. شنو غتكون الناس هذو اللي كيشوفوا فيك هذا الفيديو هذا؟ شنو نقول لهم؟ كاين شي كاع غادي تجيو يساكن غيلقاو هنا شنو غادي يشريو، شي حاجة بلديه، شي حاجة. قول لي كاين هنا هادشي هذا. غادي نشوفوا ما قلت. الا خديتي غادي نقطعوا، انا غادي نصوب. شنو نقول لهاد الناس؟ هاد الناس الله يسهل على الجميع. الله يسهل على الجميع. وبنادم خصو يشري الكسب راسو ويعمل ديالو. اما السوق الغلاء العافية. ايوا الله يسهل على الجميع. علينا وعلى جميع المسلمين. كل واحد. شكرا. واخا عرفنا براسك هو الاول. عبد الحكيم المساسي، كنكون في دوار النية جامعه كتامه. الناس اللي كيتسوقوا هذا السوق ديال خميس إساكن، سواق خميس اللي داز دابا سواقنا هذا الخميس هذا. الملاحظة اللي كاينه هذا كاين غلا بزاف، الغلا كاين الغلا بزاف، السوق الغلا. ولكن المشكل دابا حنا عرفنا المشكل راجع، حنا ما بقيناش كنكسبوا في هذه البلاد. الكسيبه ما كاينش. المشكل عندنا حنا. المشكل عندنا حنا ما كنكسبوش، كنا كنكسبوا ما نجروش هذا الغلا هذا. هذا هو المشكل. كنكسبوا كاع ما يوقع هذا الغلا. ما يوقع هذا الغلا هذا، حنا عرفنا المسالة هذه. وشنو تقول الناس اللي كيتفرجوا فيك؟ الفكرة ما توصلهم مع انت. دابا خصنا نرجعوا للاصل ديالنا، وخصنا نرجعوا نكسبوا، ونرجعوا نربوا الكسيبه، البلاد ديالنا ديال كلشي كينجح فيها. زرعنا الزرع كينجح، الغلة كتنجح، كلشي كينجح، حنا ما كنكسبوش. حنا اللي فرطنا، حنا اللي فرطنا في راسنا، وخصنا نرجعوا للاصل ديالنا باش ان شاء الله باش ننميو البلاد ديالنا ونطوروا البلاد ديالنا. فعلا هذا اللي كاين. كنشكركم بزاف، حفظك الله. شكرا سيدي. شكرا. بسم الله، تفضل عرفنا براسك، واش انت ولد المنطقة، كاين شي بيع كاين شي، تفضل. السلام عليكم. حنا من الناحية ديال اللي ساكن البيع كاين شي حاجة، كاين شوية ديال البيع، الثمن مرتفع شوية، والاثمنه كل حول الثمن ديالو، كل حاجة بالثمن، كل حاجة بالثمن ديالها. بحال هذيك شحال عطاو لك هذا؟ هذا 350. وشحال كطلب فيه انت؟ كنطلب فيه 380. 380. يجيبك الله. عطا له قال الحرارة وراها الحيوان مسكين غيعيط. عطا له 320. 320. نقول فيه 350. 350. يجيب الله ما كثر. وهادو؟ هذا 280. عليكم الخوت، وعواشركم مبروك ان شاء الله، وعيدنا عيدكم مبروك يا ربي يا الحبيب، ويدخل علينا بالصحة والسلامة المسلمين ديالنا جميعا داخل الوطن ولا خارج الوطن. كنقول لكم واحد الحاجة، الله يرحم الوالدين، الحاضر يوصلها للغايب، واش اللي عنده يعيد واللي ما عندوش كيفاش غنديروا له؟ والله يرحم الوالدين، غنقصوا شوية راه غيبقى غير الله والدايم الله. انا ما عنديش، ما نعيدش ومريض وما كنخدمش، والغالب الله، والاخر عنده والاخر ما عندوش. غنقصوا لنا باللحم الله يرحم الوالدين، وراه الناس راه ضايعة ويا خنوش، ودعيناك الله. السلام عليكم. حبيبي انت مرزاق اخي. نهبطوا شوية اذا ناكلوا شي حاجة نهبطوا. صح. نشوفوا. هما لا.